السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا من صفحة أثاث الثقة. جينا اليوم وجبنا لكم un autre produit، حاجة جديدة في السوق تاعنا. جبنا لكم هاد la table تاع الترك premier choix، حاجة شابة كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. هاد la table solide تاع دوام، حاجة تاع دوام même وقرب رمضان، جماعة رمضان تساعدكم، اللي فيها ست كراسة، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. حاجة شابة كيما قلت لكم وحاجة تاع دوام وجماعة رمضان وقرب رمضان، هذه تساعدكم تاني. فيها خاصية تاع انها تكبر كيما راكم تشوفوا هكذا تولي كبيرة، en même temps تعاود تصغار. Surtout هذه تساعد اللي عندهم الضيق في الدار، تساعدك ولا زعما يحب يحولها من بلاصة لبلاصة، même تجي في الصالون، تجي في الكوزينة، تجي في اي بلاصة. هذه هي خوتي كيما راكم تشوفوا فيها في dessin تاعها فوق الطابلة كيما راكم تشوفوا. الطول تاعها وهي صغيرة كيما راكم تشوفوا فيها 1 mètre 30، متر و30 على 80 خوتي. كيما راكم تشوفوا فيها متر و30 على 80، وطول تاعها وهي كبيرة كيما راكم تشوفوا فيها خوتي فيها متر و70 كيف كيف على 80 خوتي كيما راكم تشوفوا. قلت لكم هاد la table فيها خاصية انها تكبر وتصغار وتساعدكم، تساعد même هادوك النساء اللي يحبوا يحولوا زعما يحولوا الطابلة من جهة لجهة. شوفوا خوتي كيما راكم تشوفوا من تحت renforcée bien، فيها les vis renforcée، حاجة شابة. قلت لكم حاجة solide وحاجة شابة، واثاث الثقة دائما نجيب لكم حاجة شابة. هاوليك الكرسي تاعها خوتي كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف solide، دوك تشوفوه وحده. هاوليكم خوتي الكرسي تاعها هذا هو، في هاد واش عيطولو هاد ال veinage هذا الا تشوفو فيه في القماش تاعو، حاجة شابه، même هو solide وما شاء الله. خوتي هاد la table فيها la couleur هذيك اللي شفتوها الاولى، وفيها هاد la couleur الحمراء، وثاني هاد الحمراء. هاد la table هادي ثاني تكبر وتصغر كيما راكم تشوفوا خوتي. même عندنا اللون الاسود بالابيض هكذا كيما راكم تشوفوا فيها خوتي. مازال فيها عده الوان مازال ما صورناهمش، ومن بعد نزيدو نصوروهم لكم. هاي ليكم خوتي كيف كيف، هذه ثاني تكبر كيما هكذا وتعاود تصغر، تساعدكم bien ما شاء الله. المهم اللي حاب يحجز ولا يزيد يستفسر اتصل بنا على الارقام اللي ظاهره في الاطار الاسود. السعر تاعها يدير 3 ملايين و600 prix fixe. ومرحبا بكم معنا في اي وقت، تهلاو في رواحكم، سلام.